سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحه جيده وكلشي بخير. جيت نشارك معكم الغزالات ديالي هذا النهار. الكوتي بغيت نصاوب شي مادلينات لوليداتي وقلت علاش ما نشاركهمش معكم. غير مهم قنطو قلت والله حتى نشارك مع الغزالات ديالي هاد الكوتي ديالي. ايوا البنات، شنو تعاودوا شنو تحكيو؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، وكنشكركم بزاف على البارطاج ديالكم، على التعاليق الغزاله ديالكم وعلى تشجيعاتكم كذلك. شكرا بزاف وراكم غاليين وراكم في قلبي. المهم البنات، نمشيو للوصفه ديالنا. هنايا خديت واحد الكاس نتاع سنيده، درت فيه شويه المليحه. هنا واحد الكاس نتاع دانون، وهنا كاس نتاع الزيت، وهنايا درت 5 د البيضات 6 د البيضات حيت هذا البيض صغير خديت 6. هنا الدقيق على حسب الخليط. انا خديت 3 ديال الاكياس نتاع الخميره، واحد الكيس نتاع سكر فاني، وهذا واحد الكيس نتاع الكاكاو. من حيت شي وحدين غنديرهم يعني بالكاكاو وشي وحدين غنديرهم بلا كاكاو. وهنا خديت للتزيين، خديت هاد الشوكولا، هاد الحبيبات نتاع الشوكولات غادي نديرهم في المادلين بدون كاكاو. يعني المادلينات اللي غير ما يكونش فيهم الكاكاو هما اللي غنستعمل فيهم هاد الحبيبات. المهم البنات نتوكلوا على الله. ناخذوا الدراب، وفاش غادي نديرو فاش غادي نبداو نجمعوا الخليط. غادي ناخذ البيض. بسم الله. غادي ندرب البيض نتاعي عاد ندير سنيده. ايوا البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ شنو تعاودوا شنو تحكيو؟ تحيه لكم كبيره. المهم الغزالات نتاعي انا دربت البيض، غادي نضيف له السكر. والبنات غادي ندير واحد المعلقه نتاع الحامض. المهم غير بغيت نشارك معكم هاد المادلينات كيعجبوا الوليدات الصغار. نضيف الزيت. المهم بغيت نخلط مزيان، عاد نضيف دانون ونضيف سكر فاني. غادي نضيف الفاني. المهم البنات ندير شي نقيطات ديال الحامض. المهم انا عصرت على حساب نص حامضه. الدقيق غادي ندير على حساب الخليط. انا هنايا راني درت 4 نتاع الكيسان، من غيجيني نيشان. المهم البنات نجمع الخليط ونرجع لكم. المهم البنات انا جمعت الخليط.
وغادي ندير الاول العجينه البيضاء، عاد ندير فيها الكاكاو. المهم ها هما الاكياس نتاع الخميره. هما البنات ها هو ماشي كاسحه العجينه، ولا البنات اللي جات لها كاسحه ولا تزيد شويه د الحليب. هانتوما البنات ماشي كاسحه، نديرها في جنب. نجيب هادو البنات راهم متوفرين عندي كيبيعوا الحلويات. انا هادو كانت صفقات عندي ماما، كانت مولفه تصيفط لي نتاع ميكي ماوس ديال عرفتي على حساب الدراري، ما لقاتش وهي تصيفط لي غير هادو. دونك غادي نديروهم كاع ياك البنات، نديرو الشكيلات. هذه خرجات بيضه، نديرو هادو هكا. انا في الحقيقه عجبني هذا، شوف هذا الشحم. قولوا لي واحده ديري وسكتي. وما حنا نديرو نشكروا على الله. وما انا كنديرهم بهذه الطريقه البنات. اللي بغا يدير بالمعلقه يدير، من الاحسن بالمعلقه. انا البنات غادي نجيب واحد لاكويير ونمشي. المهم هانتوما البنات مساعداتنيش، مشيت درت. المهم شتو البنات هاد الكميه راه كتخرج بزاف، يعني انا درت باش نقعد واحد 3 جوغ ولا ما نديرش، حيت الدراري الصغار كنعطيهم لولادي الكوتي، كنعطيهم ياخذوهم معاهم الكوتي. اصلا ليكول ديالهم ما كيبغيوهمش ياخذوا الكاطو اللي يعني الكاطو اللي كيتشرى، كيقولهم الاحسن يعني يجيبوا خبيز ولا يجيبوا شي حاجه ديال الدار. المهم سورتو الياسير كيجيبوا كيعطيونا الكوتي محدد، يعني كلشي كيجي بنفس الكوتي. انا غادي نواصل العمليه بلا ما نطول عليكم البنات. هادي الخمر اللي في الحقيقه، ولكن عندي مول اخر غادي ندمرو. المهم البنات باش ما نطولش لا فيديو غادي نخلي هذا حتى نرجع. كولالا كيبغيوه غير هاد الشوكولاط اللي اما هما كيبغيو لي داك اللي فيه الكاكاو. هادو غادي نزيد نعمرها، غادي يجي في وسطها هاد الحبيبات. المهم البنات هانتوما حتى نكمل ونرجع لكم باش الفيديو ما يجينيش طويل. البنات كنت خلطت وتفكرتكم. المهم البنات ها هو راني ضفت هذاك الشوكولا. المهم ها هو البنات انا ضفت له الشوكولا. هاد المول غادي ندهنو حيت المول نتاع كوكياجات، غادي ندهنو بشويه ديال الزبده عاد نعمر. المهم بالنسبه لداك المادلينات الاولين راه درتهم في الفران، راهم يطيبوا حتى يوجدوا ونرجع لكم البنات. البنات ها هما الكوكياجات من بعد ما عمرتهم غادي نستنى نحيد دوك المادلينات عاد ندير هادو يطيبوا. المهم البنات نتمنى انهم ينالوا الاعجاب ديالكم ويعجبوكم.
ما غادي نطيبهم وحتى نرجع لكم فاش تيطيبوا فاش نوجدهم ونوريكم كي جاوني ونوريكم الشكل ديالهم. ونتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم لا فيديو. شكرا البنات وسمحوا لي انني طولت عليكم لا فيديو. الى اللقاء. الغزالات ها هما من بعد ما طابوا، راه باقي لي واحد الصني باقي ما يوجد لي. ها نتوما شوفوا البنات كي جاو، شوف جاو هشاش، شوفوا هذه كي دارت جاو زوينين. ها هما شوفوا البنات كي جاو لداخل، جاو رائعين. وبالنسبه لهادو نتاع الكوكياجه ها نتوما البنات، شفتوا البنات كي جاو زوينين. المهم البنات راه هاد الكميه اللي قلت لكم راه كدير واحد الكميه اللي كبيره. نتمنى البنات يعجبكم لا فيديو ديالي ويعجبوكم المادلينات يعجبكم هاد النهار الوصفه ديال هاد النهار. وشكرا بزاف على التتبع ديالكم والله يخطيكم عليا، وشكرا بزاف على تشجيعاتكم. وحتى هاد لا فيديو بحال لي فيديو اللي كانوا قبل ما تبخلوش عليه بلي لايك وبلي كومونتير الغزاله ديالكم وبالبارطاج مع احبابكم ومع صحابكم. الى اللقاء الفيديو الجاي ان شاء الله، وبسلامة عليكم غزالات دياولي.